صباح النور والسرور على أغلى حبيبات على قلبي. مرحبا بكم في قناتي مع فوفا. رحب بكل من اشتركت معايا جديد، واللي مازال ما اشتركتش نقولها حبيبتي اشتركي في القناة وفعلي الجرس ليصلك كل جديد. حبوباتي، وصفة اليوم فيها لي كريب. لي كريب يجو كيما تاع برا، يجو هايلين صدقوني، يجو بنين ويجو هكا مشهم مقرمشين ومشهم طريين نص نص. عندي لهنا زوز كيسين تاع الحليب، الكاس اللي يهز 220 مليلتر، يعني زوز كيسين منه. كاس تاع فرينة، 3 بيضات، 3 مغارف سكر، زوز مغارف تاع كاكاو، وحوالي زوز مغارف تاع زبدة ذايبة، ورشه تاع ملح ورشه تاع فاني. هذا ما نسحقه في اللي كريب تاعنا. صدقوني الكميه هذه تخرج لكم كميه كبيره ما من لي كريب. هذوما كنت درتهم نهار تاع الجمعه. نضت الصباح بكري، حبيت هكا نقلش روحي ونقلش زوجي ونقلش اولادي بفطور هكا ان بو سبيسيال، باسكو في الايامات الاخرى ما نقدروش نديروا فطور هكا مميز، لانه مع ظروف العمل وظروف الحياه يعني نوضو فيت فيت، افطر اخرج اخدم. يعني كما نعرفوا الجمعة نخصوه للراحة ونخصوه ان نفطروا مع بعضنا كله ونحكوا فيه ونضحكوا فيه ونتمسخروا فيه ونشاركوا هكا اطفالنا جو، يعني نحسوهم بالعطلة. بما انهم سائر الايام مساكين، اللي يقرا يقرا واللي في لاكريش في لاكريش، يعني ديما مرتبطين هكا انهم لازم ينوضوا يفطروا يلبسوا قشهم رايحين يخرجوا للدراسة ولا لاكريش ولا ما سا ديبون، يعني كل صغير كيفاه. بالجمعة نديروا ليهم جو هكا تاع ويكاند، جو مليح يفطروا فيه في عقلهم، يفطروا اليز ويلعبوا ويشيخوا فيه، يعني يوم كما نقولوا مفتوح، يعني يديروا فيه وش يحبوا. لهنا البنات لي كريب تاعنا كلش بالفوي، ما نسحقوش خلاص لا باتور لا حتى حاجه، بالفوي وتحطوا كلش مع بعضها، ما تطلعوا بيض ما حتى حاجه، كلش المكونات كلها مع بعضها تخلطي ليه. ومن بعد تصفوهم، لازم تصفوهم باش نتخلصوا من هذوك الحبيبات. هذه زوز مغارف تاعي تاع الزبده، حوالي زوز مغارف هكاكا تاع زبده ذايبه، نخلطوا مليح ومن بعد نصفوا المكونات الكل ونبدو نطيبوا فيهم، ما تخلوهم يرتاحوا ما ويلو. صدقوني ليه يحضروا ليه يوجدوا، ما فيهمش حتى صعوبة. نكمل نخلطهم ونصفيهم ونرجعوا باش نطيبوهم مع بعضنا. اللي هنا جبت شويه زيتون اكحل وزيتون اخضر، حطيتهم في هذوك الصحونه هذوما ليكور هكا. وطيبت عظام في الماء، عظام مشرشمه ولا عظام مغليه. ودرت ليهم باتي، درت ليهم فرماج، درت ليهم فطور مميز عجبهم وفرحوا بيه. لهنا لي كريب تاعي بعد ما يطيبوا ونقلبهم على جهه الاخرى نطليهم بالشوكولا وهما في الكريبيير. سامحوني ما قدرتش نصور لكم بالتليفون. حبوا سامحوني ما قدرتش نصور لكم لي كريب كي كنت نطيب فيهم، باسكو التريبيي تاعي الطويل لي بيي تاعو طوال هذاك تكسر لي. تخدعت فيه والله صراحه، تخدعت فيه، حتى ان شاء الله نشري واحد جديد. وتريبيي الاخر الصغير لي بيي تاعو قصار هكا ما يوصلوش للكويزينيير. ما لقيتش كيفاش نصور لكم، سيت نصور بايد واحده. مي دوماج ما قدرتش يعني نصور بايد واحده، هز التليفون وكله. المهم كما طريقة الطيب تاعهم، تهزي المغرفة تاع سكو ديرها قد قد وتحطي في الكريبير تاعك وتمشي هكا على الكريبير تاعك كاملة. نظن الطريقة كامل تعرفاها. من بعد كي تصيب على الجهة الأولى تعاودي تقلبها على الجهة الثانية، وكاين اللي نحاها ديريكت ما يقلبهاش على الجهة الثانية. لهنا جبت نيستلي درتهم هكا في بوش، وبديت درت هكا دي زيكزاك هكا بالنيستلي. ودرت انا شوكولا تارتيني. حشيتهم المره الاولى حشيتهم بالشوكولا وبالبنان، ومن بعد هكا ديري هكا ديتي غير بالشوكولا بالنسلي بطوفيا كراميل بالمتوفر عندك، يعني ما تتقيديش. اذا ما عندكش خلاص ديري شوكولا تارتيني من فوق، ولا اذا عندك الكراميل تاع الفلون هذيك ديري بيه دي زيغزاغ. المهم لهنا اختياري في التزيين، وتقدري تبريزونتيهم هكاكا بلا ما ديري لهم حتى حاجه. وزينتهم زينتهم بكعبات تاع لي سمارتيز هذوكم بلي كولور هكا يجوا محبين للاطفال. جا الشكل تاعهم، جا الشكل تاعهم مليح والقو تاعهم ولا اروع. صدقوني فطرنا بيهم، جو بنين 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 مش نورمال. جربوهم يا البنات وان شاء الله يعجبوكم.
صدقوني يعني فطور هكا بسيط مش مكلف، بصح والله يشبعنا حتى ل3 تاع العشية باش عاودنا تغدينا. هذي كعبة تاع لي كريب تاعنا بعد التزيين كيما تشوفوا فيهم جو بريزونتابل، جو كيما تاع برا في الذوق وفي المنظر. وهذه الطاولة تاع الفطور تاعنا تاع نهار الجمعة. الفيديو راني حطيته لكم اليوم السبت، ما قدرتش نحطه لكم امس، حطيته لكم اليوم. بس هذا كان طاولة تاع الفطور تاع نهار الجمعة. هذوما لي كريب تاعنا، ودرت معاهم كعبات تاع ياغورت مع زبدة الفول السوداني، مع نسكافيه كابوتشينو وحليب قهوة، ومع البيض مع الباتي مع الزيتون الاسود والزيتون الاخضر، زيتون اكحل وشي زيتون اسود هذا جتني غريبه، مع الفرماج، والحمد لله نعمه فضل من عند ربي، مع الزبده مع الكونفيتور مع الشوكولا تارتيني. المهم فطرنا كل واحد واش حب ياكل كلا. آه لهنا كنت راح نزيد ندير عصير تركي، عصير تاع التشينا والقارص، يعني عندي في الكونجيلاتور. جبتهم ومن بعدك قلت خلي بركه هكا يكفي، يعني ولادي يحبوا ديما الحليب الصباح، ما يحبوش هكا الجو. ولا هنا جيت ناكل في كعبة الكريب تيلمون بنينة بنينة بنينة، حبيت ان نقسمها معاكم وتشوفوها معايا كيفاه جت من داخل. صدقوني بنينة تهبل، جربوها يا البنات مشكم راح تندموا على لا غسيت. بعد هذاك الفطور المشخشخ، جيت لهنا للغداء بعد ما ارتحت، بعد ما نميت الدار وسيقت مسحت الغبرة كما قلت لكم، قعدنا شبعانين حتى ل3 باش عاودنا اتغدينا. لهنا ما حبيتش ندير حاجة تاع لي بات، نعرفوا ديما بالجمعة لازم حاجة تاع عجين. بدلت شوية، درت حاجة خفيفة، درت بروكلو، ولا كاين اللي يقولوا شوفلور نحنا نقولوا له البروكلو. درت لهنا زيتون، درت كعبة تاع بصل، درت سنيت تاع ثوم، ودرت ملح فلفل اكحل وتابلو كرويه، هذا ما ندير في المرق الابيض تاعي، ونحطهم يتقلوا فوق النار مليح، معاهم كويس تاع دجاج. لهنا البنات كيما ديما نقول لكم سر الماكله البنينه هو التقليه، لازم تقلوا البرمه تاعكم مليح مليح حتى يذبال هذاك البصل تاعنا مليح، وحتى هذاك المورسو تاع الدجاج ولا اللحم يتشرب هذيك التوابل ويتنكه لينا البصل تاعنا. المهم والحاجه الثانيه في الماكله البنينه هو نمرقوا بالماء السخون، جامي نمرقوا بالماء البارد. لهنا قفلت لا كوكوت تاعي على 15 مينوت، وخليتها بعد 15 مينوت طاب ليا هذاك الدجاج، ولا صوص تاعي جت خيثره وبنينه مش نورمال. ولا هنا رجعت للخلطة اللي راح نقلي فيها البروكلو تاعي. عندي لهنا 2 بيضات، عندي شوية حليب، قيس 3 مغارف هكاكا تاع حليب، و2 مغارف تاع فرينة، وملح وفلفل اكحل، ودرت شويه فلفل احمر عاجل لاكولور، تقدروا ديروا ثاني شويه تاع كركم يمد هكا واحد لاكولور مليح للبروكلو تاعكم. وهذه كسره مطلوعه، جنت كسره مطلوعه، يعني مع حاجه هكا تاع تغميس، نحبوا كسره مطلوعه تجي ملاحه خير من كسره يعني تاع رخصيص. هكا. والبروكلو تاعي كنت فورته ودرته في الكسكيس، ودرت له 2 ورق تاع رند مع سنه تاع ثوم، ونحطوهم يتفوروا باش يتنحى لينا هذاك اول حاجه ما يديرش لينا الريحه تاع البروكلو في الدار ويجينا منسم هكا. بعد لا غطستهم في هذيك العظام، جيت لهنا نقلي فيهم كيما تشوفوا لا كولور تاعهم هكا، جت خلوهم ديما يجوا يديروا يد واحد اللون هكا بيان دوغي. حبوا بيتي، نرحب باللي اشتركوا معايا جدد، نبروفيتي لوكازيون ونقول لكم مرحبا بكم، شرفتوا ونورتوا القناه، وان شاء الله قناتي تعجبكم. واللي ما اشتركتش في القناه نقولها اشتركي في القناه، وحبوا بيتي ما تنسوش تبارطاجوا القناه تاعي مع لي زامي تاعكم، هكا تكبر اللمه تاعنا وتكبر القناه تاعنا. واللي مازال ما دخلتش لاباج فيسبوك والجروب فيسبوك تروح تدخل ليهم، مرحبا بكم راني معاكم ثم. هنا حديت الكسرة تاعي هاهي خمرت كما تشوفوا فيها. حطيت الطاجين يسخن باش نبدا نطيب فيها، وكما قلت لكم للاسف ما قدرتش نصور معاكم لان كما قلت لكم تريبي تاعي الطويل هذاك راهو تكسر.
الا هنا حطيت الكسره تاعي تطيب، كيما تحطوا الكسره تطيب طبقوا تحركوا فيها باش تطيب من النواحي كلها، تدي نفس اللون، ما تحطوهاش وتغفلوا عليها. وهذا كان الغدا تاعنا، الحمد لله، نعمه وفضل من عند ربي. لاصوص كيما تشوفوا فيها خيثره بنينه عاقده تهبل. لي كروكيت هذوما تاع البروكلو، جو بنين، لا كولور تاعهم روعه. والكسره ثاني جت طريه وجت خفيفه قطن، جت تهبل. يعني حوحو شكر روحو، كيما ديما نقولها لكم، راني نشكر روحي ياسر، الله غالب. مش تكبر البنات هكاكا بركة نتمسخر معاكم. حبوا بيتي الغاليات، دركم عليا غير نقول لكم باي باي، نتلاقوا في فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامه.